اوكي يعني بتخلى على اني انا بنت سمينه. اوكي السمنه بالمستشفى مغزلجي، وكل بنت يخق عليها خروف يعني. كان في حمله مهمه وعينوه يختار بنات يدخلون فيها، واختارني وعطيتها رقمي عشان يعلمني متى الحمله. وصار كل شوي يدق علي ينفخ نفسه ويدردش وعذره عشان الحمله، ولما طنشت مكالماته سحب علي وما دخلني الحمله. متزوج وعنده عيال اسمه فيصل. عاد انت دورها في راسك، يشتغل بالمستشفى العام. مثلا قل له احنا مشرفين الحمله للدكتور، وجتنا شكاوي من بنات انك تحتك فيهم ونبي نرفع هالشيء للاداره، ترى تسوي فيه خير يمكن يخاف ويبطل هالسوالف. اوكي تبغون ندق عليه بصوت بنت ولا صوت ولد؟ ايش رايكم؟ هيوفه يا بعد عيني، ايش حلال مصاص هذا؟ اوكي بكيفكم وش تبون؟ بنت ولد ولد بنت بنت ولد ولد بنت ولد. والله اغلبكم نص كذا نص كذا، اغلبكم نص كذا نص كذا. طيب تبغون نعلم الادب؟ اوكي صوت بنت. اوكي اخس والله الاجابات صارت تحت يا ولد. بنت عبود كانها دبه. اوكي شو تحت يا ولد؟ مره حلو التحديث الجديد. اوكي طيب بصوت بنت عشان يقلق. هذا حاضر. اوكي الاشتراك ترى صار مو ترى عن طريق البارات. اوكي بالولد بالعقل يا اخي عشان انك مسؤول. خلاص يلا. اوكي خلينا ندق عليه. 05 04 9 7 2 وش اسمه؟ هو صيدلي مغزلجي اسمه فيصل الفلان. طيب صوت بنت. اوكي يلا اوكي نص بنت نص ولد. طيب خديجة قفلي الغسالة لا تفضحينا. طيب طيب يلا بسم الله توكلنا على الله. عطها اتصال. اهلين اخوي. يلا بسم الله. اوكي سنابي عبودي باد نفس نك اليونان. اوكي هدفنا ان نعلم الادب. ان الذين يا بعد قلبي شكرا على الاشتراك يا بعد عيني انت. ثانك يو منور حبيبي. اوكي يلا ولد يلا دوس 1 2 3. اسمه فيصل. هلا. الو. ايوه السلام عليكم. السلام ورحمة. يلا حيا الاخ فيصل. اي نعم. كيف الحال؟ الله يعطيك العافيه. معك عبد الله من وزاره. نعم اقول معك عبد الله من الوزاره. حياك الله. يلا حيا كيف الحال؟ الله يسلمك. الله يعطيك العافيه. بس اعرفك الدكتور عبد الله رئيس قسم الجراحه والعظام، والان انا انتقلت الى قسم الاداره في الوزاره. حياك الله. الله يعطيك العافيه. الوزاره قسم الاداره في الاداره، السفاره في العماره. لا اله الا الله. اخ فيصل انت تعمل صيدلي، بس على اساس دقيقه خلينا نشوف نتاكد من الاوراق الله يعطيك العافيه اللي موجوده عندنا، لانه في عندك شو اسمه في هنا اوراق الاخ فيصل بلوي ولا؟ اي نعم. انت تعمل صيدلي ها؟ اي نعم صيدلي. الله يخليك. وكنت مسؤول عن قسم السمنه، هل هذا صحيح؟ قسم السمنه؟ كنت مسؤول عن السمنه اللي هو السمنه حق جمعية زهرة اظن. حملة السمنة. ما في حملة السمنة يا اخوك. اللي هي حقة السمنة. لا انا مش كنت
مسؤول عن جمعيه زهره في الله جمعيه الزهره حقت هذا. الله وكان في بنات تحت ادارتك صحيح؟ من يا اخوي؟ مع عبد الله من الوزاره يا بعدرة. قلناها مره، نعيد مره ثانيه. صوتك ترى ما اسمع، يقطع والله العظيم، ما اعرف شيء. اوكي معليش صوتي يقطع لانه من السمنه اللي موجوده في من الكلام اللي انكتب عليك يا اخ. الو. ايوه دقيقه وزاره الصحه. دقيقه لانه انا الحين منصدم الان. يا اخ فيصل. اوكي معك عبد الله بواسيري. ايوه حياك. المهم لانه الملف ثقيل. انا شوف انا عندي هنا شكاوي كثير يا اخ فيصل. عندي شكاوي كثير، وانا ما توقعت انه رجل بمستواك التعليمي والفكري والى ما توصلت اليه ما شاء الله تبارك الله من علم ومن منفعة ومن قسم طبي حفاظا على حياة المرضى. في احدى الاخوات اسمها شوف هذا هو، عندي 3 بنات هنا اساميهم مكتوبة. واحدة اسمها امل، والثانية اسمها نورة، والثالثة اسمها فوزية. نورة طبعا هنا مقدمة عليك شكوى تقول انه فيصل، طبعا اسمها نورة، وزنها كان 114 بفضل الله، ثم انت نزلت الى وزن 76 كيلو، بس ما نزلت من البرنامج اللي عطيتها اياه، نزلت من النفسية السوداء اللي انت انت ايش سويت مع نورة يا فيصل؟ نورة من؟ ها؟ نورة من؟ نورة اللي اوكي دقيقة، انا لو سمحت انا لازم احولك على الدكتورة اللي هي رئيسة القسم اللي احنا فيه، لانه انا ماني عارف، انا ماني ملم في الاشياء اللي انت فيها. ما ادري ايش الموضوع يا اخوي. الحين تعرف من الاستاذة نورة، من من المديرة حقتنا. يلا دقيقة خلنا احولك عليها. دقيقة. انت سالم انت؟ ايه؟ دقيقة خلنا احولك عليها. الو السلام عليكم استاذة. هلا دكتورة. هلا والله. ايوه معي الاخ فيصل. اعطيك اياه. اوكي الحين ترانسفير يو تو ذا اتندنت، محولك على الخط الثاني. ثواني بحولك على الدكتورة. اوكي نعم بحولك على الدكتورة المديرة. حولني على الدكتور جوال. هذا مو جوال، هذا من دقيقة. الو ايوه السلام عليكم. السلام ورحمه الله وبركاته. اهلا الاخ فيصل. حياك الله. يلا حياك، كيف حالك؟ الله يخليك، معك الدكتورة رشا من قسم وزارة الصحة، كيفك؟ الله يعطيك الله يخليك. استاذ فيصل، جتنا بعض الشكاوي على اسمك في اللي انت قاعد تسوي، يعني في عندنا 3 شكاوي مقدمة عليك استاذ فيصل. شكاوي ايش؟ ايش؟ شكاوي حقك؟ شكاوي من بنات. عشان ايش يعني؟ انك انت تحرشت فيهم، انك انت قليت ادبك معهم. عموما هذه موجود. ايش؟ موجودة الشكاوي انك انت متحرش في بنات دكتور فيصل. عموما هذه صورتك عندي. انت كم عمرك اخ؟ انا تخرجت الحمد لله، عندي اطفال وعندي الحمد لله بنت وعندي ما تخرجت بعد. انت صورتك هذه انت اوكي ما شاء الله. طيب كم عمرك اخ فيصل؟ يا اختي انت تتكلمي من جد ولا انا والله مشغول في الطريق اخر، عندي خطاب معك الاداره بنفسها. معلش اخوي، انا عشان ماني فاضي والله يعني.
اوكي، فالحين حيتم خصم الو. الو. الو، السلام عليكم. اهلين هلا والله، كيفك حازم؟ اي. الله يخليك. معك سهى من نمشي. ايه. انت طالب من عندنا يا حازم طلبات وما جتك للحين؟ ايه ما جاتي لين الحين. ايش طلبت طلباتك؟ الله يكرمك جزمة. الله ايش؟ جزمة. طالب جزمة؟ اي والله يكرمك. كرمت يا حبيبي. بس غريبة هنا طالع ان انت طالب كلاسين يا حازم. ايه؟ طالب كلسون طالب الطلبية عندي هنا انك انت طالب 3 كلسون خط، وواحد بوكسر قلوب وجزمة. انت ماخذ الجزمة طقم مع الكلاسين الخط صحيح؟ لا ما طلبت انا اي شيء، بس طلبت الجزمة. مكتوب كلسون خط يا حازم. ايش هو استقبال؟ والله ماني عارف انه جزمة خضراء من فوق احمر وكلسون خط اخضر. طب ايوه يعني انت مندوبة ولا ايش يعني؟ انا مندوبة. اوكي، حبيت اقولك انه انت مقاس كلسونات اللي انت طلبتها الخط كل اللي انت طلبته لارج، ما في الا ميديوم. اما كذا. والله هذا اللي موجود. اسفة، البضاعة خلصت يا حازم. طيب ما في تبديل بعدين لو الا في تبديل. يمشي معك مثلا لو غيرنا لون كلاسين الخط خليناها ازرق؟ ازرق؟ ايوه. ليه؟ الازرق بيني وبينك احلى على الطبيعة. طب عادي لو في اخضر؟ الو؟ في اخضر، في كلسونات خط اخضر لارج. لا اي في موجود، اجيب لك. يا ريت والله. في كلسون خط بابا نويل، يصلح لك؟ انت ايش تقول؟ اوكي خلاص. في بابا نويل يصلح لك؟ بابا نويل؟ ايوه. لا ابغى توم جيري الله يخليك. الله يسلمك. خلاص اوكي، نرسل لك اياها ان شاء الله. الا قال لي سوف يتم تعليق خطك. طيب هذه ما يقول لك اذا كان في خطك وش تقصدون فيه خطك؟ عفوا؟ خطك سوف